شخباركم؟ ان شاء الله زينين. لا من صوتي لان شوية مسكومه، مريضه. اليوم احنا ثالث يوم بالعراق، تستمر الاكلات الجميلة والطيبه والتخبول. واليوم ام مصطفى الحبيبة مسويت لنا دولمه. خلي هسه راح اقلبها واراويكم. يلا تعالوا وياي. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء دقه الدقة العراقية المعهوده، بعدين يلا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وال محمد. بس راوينا، بس شوفوا اللجعه، بس شوفوا اللجعه وشوفوا الجمال. وهسه هاي الحركة الرهيبه. وهذا الاصل العراقي. والرشاد هذا العراقي. الاصل العراقي. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا انا صار لي 35 سنه، 25 سنة ما اكلت الرشاد، اموت عليه، يخبول. وسهمكم العافيه. يلا. رهيبه. خبول، يجنن. سهمكم العافيه، bye bye. زين هيك. لانه وجهي هيك، يعني شنو ابتسم على كل احد؟ لا. لا اي، بس ما يخالف، مو هذه شوية هم شوية النبات المجاملة حلوة مطلوبه، بس اكو واحد بمبي. يعني pink pink pink. يعني الورده اللطيفه. عاطفيا يحمل لك هذا اليوم وضع إيه. الطف. الطف. ما تكسري. كسري مكسر. يصور. متفقين على اساس نظام. وكل واحد شايله مسدس، فما تعرف اذا والله. راسا باب وها هي. والله. يعني كانت تخوف. يعني ما عليهم هناك. جوجو جوجو مانجا. مانجا. حماسية وهاي. اي. تتعبين. اي والله. حبيبتي بالحياه، تتعبين بالحياه، خليكي بشكل ذاك اللي يقول sport. اي. خليه بال sport. خليك sport، يعني خليك شلون نقول relative. احنا حتى هنا ساحة الاحتفالات. اي طبعا. احكي. اي طبعا اي. لحد الان السيوف موجوده. اي اي، هاي جندي. هاي. جندي المجهول. هاي جندي المجهول، هاي السيوف موجودة بعدها. هاي السيوف. هذا يدبونه، هن يدبونه ايد صدام. هاي الله يرحمه. شوف. إيه. هاي شو اسمه، صوريها عندنا. اي تصور تصور. هاي ساحة الاحتفالات الكبرى كنا نحتفل بيها. إيه، كانت وجندي المجهول، ومن هناك رسم الشهيد. الله يساعدك. احنا طلعونا شغله، دزونا قلت لك بيها للزويه، للاعظميه ابو مصطفى على باكر، فهم الجماعة بعد استلمناهم منكم وخليناهم يمنا استلامهم. اوف. زين، تريد امريكية؟ تريد امريكية؟ اسحبك الامريكية. تريد امريكية ام جمانه؟ لا لا، امريكية. اللهم صل على محمد وال محمد. يخبل يخبل جوجو حياتي. طبعا انا بوقتي من بنو كان اجدد عبالك واحلى. إيه، طبعاً. واكبر عبالك، هسه صغير صاير. ما رجال ونساء بس ما يقدرون يسوون الجامع. هذا يودينا لهذا وهذا يودينا لهذا وهذا إيه. يجيب لنا لهذا، واحنا لازم نطول بالنا. شنو هي الشغلات؟ عيني على كيفك، ماكو ما يطبش حد يطبن. عندها مناظر. ولابسه مناظر انت شلون؟ شنو بعد؟ شوف شارع المطار قد. ها شارع المطار جوجو. هذا شارع المطار، هذا من هنا لحد ما يوصلكم للمطار. ليش شارع المطار حلو؟ ليش؟ مو مع الاسف. تعرفين ليش؟ لان مو يجون ذول. الخليج ما خليج. على مود. الرؤساء والمدراء يقول لك شوف بالعراق. هاي شنو بغداد؟ حلوه. مع الطيور ما شاء الله. اي ما شاء الله. انا عندي شو اسمه اكل لهم بس ما يصير. تمام ما يصير. بالسياره، بالسياره. شوف هاي الحمامه، شوفي، شوف هاي الحمامه، شوف هاي الحمامه بصفك. فدوة. شوفيها، شوفيها. ما بعنا فوق. اي حياتي. عادي ترقص. سبحان الله، المي يعني بس تشوفه ترتاح نفسيتك. إي والله. شلون اقول لك، يعني بعده يبنوه عليه. تعميرات بالشارع. تعميرات واندعمت. لا. اي بس القدام يعني انكسر. فانا اشتريت واحد جديد وانا غيرت نفسي لانه بابا راد يودي لاحد لا يعني كان هوايه فلوس، 200 ياخذون على اساس بس يغيرون قدام البمبر. يتفرج عليه. يمه. يتفرج على اساس دي يساعد. عمي انت ميكانيكي طلع. والله العظيم. فيتر وميكانيكي. تعرف شنو بابا قال؟ اتمنى انت ابني، انت ابني. انت والله انت بعشر رياجيل مو رجل واحد. والله. هلا حبايبي، شلونكم، شخباركم؟ وكان اليوم غدانا يم ابو نعمان، ابو النعمان الورد. وهذا الغدا زين، ام نعمان الورده سويت لنا هذا الاكل الطيب. احنا بعدنا مجربين، بس احنا مجربين اكلها من زمان يعني. طبعا اكيد اكيد. وسهمكم العافيه. يلا تفضلوا تفضلوا يلا. يلا.